اكبر score سمعتوا به في مسابقة officielle، مش ماتش في مسابقة officielle. اكثر score تفكروه؟ السعودية ولا الارجنتين 8-0. اي صحيح. مش score، هذه فضيحة هو بالنسبة للارجنتين. اي زينب. والله ما نتفكرش ماتش بعينه معناتها. فما برازيل المانيا 7. 7 في ربع نهائي، كاس العالم نصف النهائي. نتفكر. 2014. انا قعدت نخمم في المغرب، مش قلت المغرب؟ اي، باش نعطيك. مش خذيت مش 7 المرة اللي فاتت؟ قعدت اللوج. 7 بنطوات وقت اهداف في المباراة officielle، وقت مش وديه. 7 نتاع 8. نعم. 16-0. مع شكون؟ 16-0. مقابله رسميه. مقابله رسمية في كاس العالم لاقل من 17 عام الموجودة حاليا في قطر. جنون نتاع كوره. 16-0 للمنتخب المغربي امام منتخب كاليدونيا الجديده. كاليدونيا، باهي هذه كاليدونيا. كاليدونيا بصراحة ديما. كاليدونيا يا ناس. دخلت التاريخ. كاليدونيا يا ناس. البلاد هذا ما عندوش تقاليد في كرة القدم.